قلت باللي ال vice-président سونغور تاع السينيغال جا للجزائر، vice-président راح البراقي. صح، في الشهر. تلاقيت انا، تلاقيت مع لاعب سابق، ما عطانيش الاذن باش نقول اسمه. تلاقاه، قال له: vous les Algériens، قال له: mais c'est pas possible. قال له: خلاوني وحدي هنا في la loge وكامل راحوا لعنابه، y avait un match تاع l'Algérie في عنابه، راحوا كاع كل اعضاء المكتب الفيدرالي بالرئيس في وقت زفزاف، يعني باش كامل راحوا وخلاوه وحده. انت vice-président تاع la CAF باش ت récupérer، خلاوه يشوف الماتش تاع السينيغال. مانيش حاب نولي للوراء parce que صراو كوارث، كوارث باتم معنى الكلمه. الناس، انت عندك مسؤولين تاعك هنا وصلوا في شيراتون باش يركبوا في السياره، ما لقاوش سياره، قال لك روح، بعثوه مع les gardes-corps. يعني ما كناش، يعني لازم احنا نعترفوا ثاني بالخطا تاعنا، mais ماشي معناتها انه كاش واحد يقدر يحقرنا. لا، الجزائر عندها ثاني رجال. موقف. كاين الناس اللي ربما خلاونا à côté de la plaque، mais احنا ثاني عندنا رجال. سمير. الحاجة الاولى اللي دوكا il faut dire ce qu'il y a à dire باش تربحهم وتزيد تجيبهم وكلاش، ما عليك غير تتهلا فيهم كما يقولوا، سميها كما حبيت. كاينه فاليزا spéciale مديوره لهذا الشيء، مديوره لهذا الشيء، والناس تحب الكادوات. البلاد اللي راهي دوكا حاب تحكم في la CAF ماشي هكذاك نزل على الواحد. الناس حبوا يمشيو، لازم تربحهم، تربحهم بزاف حوايج، وكاع الناس عندهم فاليزا spécialement لهذا الشيء، تشري les voitures، تشري كذا. جولة هنا، جولة هنا علي السيد، عطينا له البرنوس ودينا فو spécial. انت يا عطيت للراس، انتوما موالفين تبداو تعطيو للفوق، مد الصح. لوك لازم كاع هاد les pays تقول معانا هادوك اللي جيبهم من جهتك. هادوك اللي يحبوا الكادوات، يحبوا لا، يحبوا بزاف حوايج. لازم هادوك، puisque راهم في هاد الباب، هما كاع غضبانين من هاد الشيء. انت كاع زيد تعرف كيفاش ت récupérer. تربح هاد les voix، pour ne pas dire autre chose، تربح هاد les voix، و c'est comme ça que ça se passe. يكذب عليك، ما كاش حاجة اخرى زعما حنايا وكذا، ما كاش من هادية. كل حاجة تمشي ب بالاموال. بهذا الشيء هذايا. لا حبيت vraiment تربح، parce que كي تحط واحد ولا زوج ولا ثلاثة لتماتيك وراكدين برك، يخمم غير شحال داه الدولار هذيك، يخلصون دولار وقيلا ما هذيك ما دير لك والو. alors لازم الناس اللي تنشط في هذا الباب باش تربح هذوك الناس، وهذوك يمشيو معك في هذا الباب باش يكون تغيير ولا يكون ne serait-ce que تكون la balance كيما يلزم الحال. الاعلام الجزائري يخرج عن السيطرة ويفضح فساد المسؤولين الجزائريين بتقديمهم الرشاوى لمسؤولين في الكاف لهزيمه لقجع دون جدوى، ويطالبون برشوه اعضاء الكاف واتحادات افريقية للاطاحه بلقجع.